مساء مشاهدينا الكرام، واهلا بكم الى نشرة الاخبار تاتيكم عبر قناة بي ان سبورتس الاخبارية في قطر. والبداية بابرز العناوين. القضاء السويسري يبرئ ناصر الخليفي رئيس مجلس إدارة مجموعة بيانا الإعلامية من أي تهمة فساد. الاتحاد الافريقي لكرة القدم يحدد 4 من الشهر المقبل موعدا لإياب نصف نهائي دوري ابطال افريقيا بين الزمالك ورجاء، والمباراة النهائية في 27 من الشهر ذاته. العربي يبلغ المشهد الختامي لكأس أمير دولة قطر بتغلبه على المرخية ب2 دون رد. أهلا بكم. برأ القضاء السويسري رئيس مجلس إدارة مجموعة بيانا الإعلامية ناصر الخليفي من أي تهمة فساد تتعلق بحقوق النقل التلفزيوني لبطولتي كأس العالم عامي 2026 و2030. وفي بيان له ذكر الخليفي أن القرار يثبت براءته بشكل كامل، مشددا على أن هذه البراءة جددت إيمانه بسيادة القانون وبالإجراءات القانونية. من سويسرا مقر معظم المنظمات الرياضية العالمية، أصدر القضاء حكما ببراءة القطري ناصر خليفي رئيس مجلس إدارة مجموعة بي إن الإعلامية من أي تهم تتعلق بتخصيص حقوق البث التلفزيوني لنهائيات كأس العالم لنسختي 2026 و2030. الخليفي ذكر في بيان له أنه استهدف بحملة قاسية استمرت ل4 سنوات وأغفلت خلالها الحقائق الأساسية والأسس القانونية في كل مرحلة، ليتمكن أخيرا من تبرئة اسمه بشكل كامل وقطعي، مؤكدا أن هذه البراءة جددت الإيمان بسيادة القانون وبالإجراءات القانونية بعد 4 سنوات من الادعاءات والتهم الوهمية والتشهير المستمر لسمعته، ليثبت الآن أن ذلك كله لا أساس له من الصحة. الخليفي أكثر شخصية تأثيرا في عالم كرة القدم لعام 2020 باختيار مجلة فرانس فوتبول بفضل تأثيره الإيجابي في كرة القدم العالمية، كما فرض نفسه شخصية توافقية بعد أن تمكن من التأقلم بسرعة في عالم كرة القدم وطقوسه ليلتحق بصفوة المسيرين في العالم. الخليفي سيستمر إذن في مشاريعه المستقبلية في مختلف المجالات لتطوى صفحة الادعاءات، وليؤكد في ختام بيانه أنه سيكرس كامل طاقته وجهوده للمساهمة في بناء مستقبل إيجابي للرياضة العالمية في وقت يحتاج فيه القطاع إلى قيادة قوية أكثر من أي شيء آخر. أعلن نادي ليفربول خضوع مدافعه الدولي الهولندي فيرجيل فان دايك لعملية جراحية ناجحة في الركبة. وذكر بيان الريدز أن فان دايك أجرى العملية في العاصمة لندن، وسوف يبدأ خطوات إعادة التأهيل دون ذكر لفترة غيابه. أكد الألماني توماس توخيل مدرب باريس سان جيرمان غياب النجم البرازيلي نيمار بسبب الإصابة لغاية منتصف الشهر المقبل. وأكد توخيل قبيل المؤتمر الصحفي عشية مواجهة نانت في الدوري الفرنسي أن نيمار سيغيب عن هذه المباراة، كما أنه لن يتحول مع الفريق لمواجهة لايبزيج في دوري الأبطال الأربعاء المقبل، بالإضافة إلى مباراة رين المقررة في 7 من نوفمبر المقبل. توخيل أكد أيضا أن نيمار لن يتمكن من المشاركة مع منتخب بلاده في فترة التوقف الدولية. أعلن يوفنتوس الإيطالي شفاء نجمه البرتغالي كريستيانو رونالدو من فيروس كورونا. وذكر بيان حامل لقب الدوري الإيطالي أن المسحة الأخيرة للفحص الذي أجراه رونالدو ظهرت نتيجته سلبية، ليتعافى النجم البرتغالي بعد 19 يوما من إصابته بالفيروس، وبالتالي لم يعد يخضع للعزل المنزلي. أعلن الاتحاد الافريقي لكرة القدم رسميا عن موعد إياب نصف نهائي ونهائي دوري أبطال افريقيا، وستقام مباراة إياب نصف النهائي بين الزمالك المصري والرجاء البيضاوي المغربي في 4 من الشهر المقبل على ملعب القاهرة، فيما ستدور المباراة النهائية بين الأهلي والفائز من مباراة الزمالك ورجاء في 27 من نوفمبر المقبل على ملعب برج العرب. أعلن أحمد رئيس الاتحاد الافريقي لكرة القدم إصابته بفيروس كورونا. ونشر أحمد تغريدة عبر حسابه بموقع تويتر ذكر فيها أن نتيجة فحصه جاءت إيجابية صباح الجمعة،
مضيفا أنه يعاني من أعراض خفيفة لكنه بصحة جيدة. وأضاف رئيس الكاف أنه تم إخطار جميع المخالطين للخضوع للعزل الصحي لمدة 10 أيام متمنيا السلامة للجميع. عبر العربي إلى المشهد الختامي لكأس أمير دولة قطر عندما تغلب على المرخية بهدفين دون رد. 17 دقيقة كانت كافية للعربي ليدون هدف السبق عبر لاعبه آرون جونارسون، قبل أن ينجح زميله عبد العزيز الأنصاري في مضاعفة النتيجة للعربي في الدقيقة 59 مساهما في حيازة البطاقة الأولى للنهائية. وفي نصف النهائي الثاني تتكرر مواجهة القمة بين دحيل والسد. حامل اللقب دحيل يدخل المواجهة أملا في الحفاظ على لقبه الذي توج به الموسم الماضي على حساب الوصيف نادي السد، لكن المهمة لن تكون سهلة أمام فريق المدرب تشافي هرنانديز والذي يتصدر الدوري القطري بعد أداء لافت في الجولات الأخيرة. ويملك الطرفين عناصر مميزة في مختلف الخطوط والمراكز، ما يعد بقمة قطرية مثيرة وواعدة. أكيد المباراة راح تكون ممتعة جدا، الكل راح يستمتع فيها، وأتمنى حضور الجمهور بشكل كبير جدا، وأنا متأكد من هذا الشيء. خصوصا المباراة مباراة مهمة جدا بالنسبة لنا احنا كلاعيبة نادي الدحيل أمام منافس قوي. أكيد مباراة صعبة وقوية مع الدحيل. لعبنا معاهم آخر مباراة في الدوري، فزنا 3-1، بس أكيد هاي بيعطينا الدافع. وتعرف كأس الأمير هاي بطولة غالية يعني، فبنحاول إن شاء الله نفوز فيها، إن شاء الله نروح النهائي، وبتكون مباراة صعبة بس إن شاء الله إحنا قدها إن شاء الله. أقيمت بطولة قطر للترياثلون في الدوحة بمشاركة نحو 340 متسابقا وسط إجراءات تباعد أثبتت فعاليتها